البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على القناه. البنات اللي اول مرة دخلت عندي القناه، ما تنساش دير ليا اشتراك و les likes باش يبقاو يطلعوا جميع الفيديوهات ديالي عندها. والناس القدام حتى نتوما مرحبا بكم معنا، وما تنساوناش من التعاليق الزوينة ديالكم و les likes ديالكم باش يطلع لينا الفيديو ان شاء الله. البنات اللي كيسولوا عليا انا فين كاينه، البنات انا كاينه في سطات، كنصيفط لجميع المدن فابور. كنخيط sur commande وكنبيع جلالب جاهزين، سوا كبار سوا صغار، عندي حتى جلالبات ديال البنات صغار. المهم اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الواتساب، راه كنخلي لكم النمرة تحت الفيديو. اي معلومة بغيتوها كتدخلوا عندي الواتساب وتصيفطوا لي جميع المعلومات. البنات اللي دابا راه حاليا علينا شوية الضغط مع هاد العواشر، خاصني نكمل ال pièce كامل نعطيه لل client ديالي باش نمشي انا نبقى انا مرتاحة، هما حتى هما تعجبهم. سميتو داكشي علاش اغلبية ما كنجاوبش بزاف في التليفون. المهم اللي ما جاوبتهاش راه حتى كان الليل ملي كندخل سميتو كنرتاح شوية وكنقرا الميساجات ديالكم كاملين وكنجاوبكم. البنات كيف قلت لكم، اللي عجبتها شي حاجة كتسكرينيها وتصيفط لي في الواتساب. البنات اليوم غنوريكم جليلبات ديال الكليانات ديولي، شي حاجة اللي طلعت غزاله كتحمق. البنات طولت عليكم في هذه المقدمه. المهم البنات نبدا معكم باول جلابه. اول جلابه هي هذه البنات، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الخدمة كيفاش جات في هاد الجليبه، غزاله كتحمق كتحمق البنات. شوفوا لي الطرز، ال mélange ديال الطرز مع الراندا كيجي غزال كيحمق. البنات انا déjà كنت وريتكم واحد الجلابه كانت عندي في المحل marron، راه كان اللون في اللون تباعت البنات، ما كاينش اللي ما عجباتوش ديك الجليبه وما كاينش اللي ما حماقش عليها. الطرزه اللون في اللون كت attirer كتعطي اكثر البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله هاد الجليبه، شوفوا لي الطرز، شوفوا لي la finition ديال الطرز. ما ديوش عليا مع الهضرة، راه كنعاود الفيديو شحال من مرة. شوفوا البنات، شوفوا الطرز كيفاش عامر وزوين ونقي نقي نقي. شوفوا la finition، الطرز كيبان fini مكان. خدمناها ليها بالراندا. شوفوا ليا، كانت السيدة صيفطات ليا الموديل وخدمت ليها على حسب الموديل اللي صيفطات ليا. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، راندا gourmette جات غزاله كتحمق. شوفوا البنات، حنا حتى بالنسبة للخدمة راه كنديروا خدمة نقية البنات. شوف غير الملاخيه كنديروها على جوج شعرات. شوفوا ليا la finition ديال القب، كلشي fini. السنينات شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا ليا السنينات كيفاش جاو غزالين كيحمقوا. شوفوا ليا جليبه، شوفوا بالنسبة للكمام تبارك الله ما شاء الله، جات الخدمة فنه البنات، فنه غزاله كتحمق. شوفوا ليا الكمام، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، كنقول لمولاتها بالصحة والراحة. شوفوا لي البنات الاضاءة راه كتلعب دور كبير، التصوير واخا هكاك ما كيبانش واضح. شحال من جلابه كيحقرها التصوير، ما كتبانش على حقيقتها في التصوير. شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله، طلعت غزاله كتحمق كتحمق هاد الجليبه. كنقول لمولاتها بالصحة والراحة. البنات راه فيها فتيحات في الجناب، درنا لهم حتى هما سنينات، نقول لها بالصحة والراحة. نمشي معكم للجلابه الثانية. البنات والله الا شحال من جلابه راه كتخرج بلا ما نصورها لكم، والله الا ما كيبقاش ليا الوقت فين نصور. المهم البنات شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا ليا الخدمة، شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله، حصيره راندا حصيره وفيها الطرز هنايا. شوفوا اللوين كيفاش عطا واحد la brillance بهاد الطريزات اللي في الجنب. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، الخدمة finie، خدمة نقيقيه. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله الضريس كيفاش جا. شوفوا ليا هنا البنات الملاقيه على جوج شعرات نقية. شوفوا ليا الخدمة، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. البنات راه كنلعبوا دور كبير مع الخدمة، راه كنبقى ناكد على المعلومات يخدموا هي خدمة نقية، واخا عارفين ان في هاد العواشر كاين علينا شوية الضغط. راه صراحة راه شحال من cliente رديت اني ما خدمتش ليها العيد، ولكن راه علينا شوية الضغط والله. شوفوا ليا البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، هنا الضريس كيفاش جا غزال كيحمق، اللون في اللون. البنات هذا الموديل حتى هو راه كنت خدمته في المحل، كان عندي في المحل، كانت عندي جلابه ترابي اللي عقلتو عليها بالقفيطين ديالها، هذيك تباعت. السيدة كانت شافت عندي بحالها في المحل وبغات بحالها. شوفوا هي تبارك الله ما شاء الله الخدمة كيفاش جات غزاله كتحمق. شوفوا هذه مليفه، هاد اللوين جا غزاله البنات، مليفه كيحمق. شوفوا لي هنا درنا ليها فتي، لا هذه مسدودة البنات، مسدوده، سمحوا لي، هاد الجلابه مسدوده. شفتوا البنات؟ ودرنا لها هاد الهبطه حتى هيايا. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله البنات، الجليبه طلعت غزاله كتحمق. كنقول لمولاتها بالصحة والراحه، ملبوس الهنا ان شاء الله. شوفوا لي البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. التصويره ما كيعطيش الحق للجلابه والله. كنزرب ديما الفيديوهات ديالي في هاد العواشر غتلقاوهم مزروبين، حيت ما عنديش الوقت باش غنبقى نطول في الفيديو. نوريكم هاد الجليبه البنات، حتى هي شافت السيدة عندي هاد الموديل في المحل، وهاد الموديل الصراحة خدمت فيه بزاف البنات. اغلبية ال clients كيعجبهم كثير. شو البنات كيبغيو شي حاجة خفيفه، ما كيبغيوش ديك راندا. بالنسبة لهاد راندا هادي السيدة كبيرة شوية في العمر اللي بغات هاد راندا، قليل اللي كيبغي هذيك راندا بحال هكاك البنات. عز عليهم بحال هكا شي حاجة خفيفه. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. هذه كانت هاد السيدة دازت عندي واحد الجلابه، كانت شراتها من عندي وعجباتها الفصاله وكوموندات هاد الجلابه حتى هي. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للوينات قالت لي شوفي، هي اختارت غير اللون ديال الثوب والخياطه، وقالت لي اللوينات غنخلي لك على حسب الذوق ديالك انت. شوفي لي انت اللي غيجي ليا مع الثوب، انت اللي غتختاري. شوفوا درت لها هاد الموفا البنات، وهاد سميتو هاد الصفيفر هنايا، هاد ال citron جا زوين صراحه، طلعت فنه البنات. راه ما كتبانش مزيان في التصوير، شوفوا من بعيد ما كتبانش مزيان في التصوير. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، غزاله فنه. فيها هاد راندا حساره على ثلاثة حتى لتحت، وفيها هاد الطريزات بالبريد. شوفوا ليا طريزات كيجيو فنين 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 البنات، غزالين كيحمقوا. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله طريزه كيفاش جات غزاله كتحمق. فيها جوج طريزات هنايا البنات. شوفوا ليا، كنتمنى تنال اعجابكم البنات. وكيف قلت لكم اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتصيفط لي في الواتساب، راه كنخلي نمره الواتساب لتحت. شوفوا لي البنات تبارك الله ما شاء الله، جليليبه جات فنه. شوفوا انا راه كنبدا نصور عاد كنلقى الخيط ديال ال finition اني ما محيداش، ما ديوش عليا راه كيما علينا شوية الضغط. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الكم كيفاش جا بالوينات، جاو كيحمقوا غزالين تبارك الله ما شاء الله. كنقول لمولاتها بالصحة والراحة وملبوس الهناء ان شاء الله. نوريكم اخر جليبه البنات. اخر جليبه هي هذه. هذه كانت عندي بحالها في المحل، نفس اللون نفس سميتو. كانت شافتها السيدة وللاسف العبار ما قدهاش، لذلك كوموندينا لها، خيطنا لها وحده اخرى. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله هاد اللوين غزال. هذا جا بالسلان هنايا بالصم بالراندا البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الخدمة كيفاش جات. درنا ليه هنا السلان لون الثوب، وفيه فيه سميتو فيه الصم. بالنسبة للصم راه كنخدم بالصم مزيان البنات، الصم مزيان. وبالنسبة للراندا خدمنا لها حتى هي هنايا بلون الثوب والصم، طلعت غزاله كتحمق. نفس الموديل اللي كان عندي في المحل خدمت لها بحالو. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الخدمة كيفاش كتبان متقونه ونقيقيه. شوفوا لي البنات، شوفوا الجليبه طلعت غزاله كتحمق. خدمناها ليها هنايا الضريس حتى هو بالصم والحرير، درنا لها الضريس هنايا خفيف. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الجلابه، راه التصويره بصراحة راه ما كيعطيش الحق البياسه. المهم كيف كتشوفوا البنات هي هذه جليليبه البنات. غنسالي معكم الفيديو هنايا. كنقول لكم الناس اللي تقدموا من عندي بصحتكم وراحتكم، وان شاء الله نسمع ميساجاتكم الزوينة من يوصلكم البياسات ديالكم، ونسمع الميساجات الزوينة ديالكم انه يعجبكم جليلبات البنات. نخليكم في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنسوش البنات ديروا لي like اللي دخل تفرج في الفيديو دير لي like باش يطلع لينا الفيديو ويتشاف عند ناس اخرين. السلام عليكم، في فيديو جديد ان شاء الله.